عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم ويانا الحلقة الثانية من سلسلة Clash of Clans. بهاي الحلقة راح نحكي شوية عن القرية مالتي، وايضا راح نشوف افضل استراتيجية هجوم لتجميع الموارد. فأول شي نشوفها مثل ما تشوفون هي هاي القرية مالتي، town hall level 8. بالنسبة للدفاعات، الدفاعات تطوير 1 وكل شي يصير max، عدا الهاون max level 6. بالنسبة لل town hall level 8، ال wizard tower 5 وال archer tower 9 والمدفع ال cannon 9، ال air defense 5 والملك 5. بالنسبة لأبراج الليزر الوحيدات اللي هن بعد لي هواي تطويرات عليهن، 3 ب3 و1 level 1. فاتح البيكا وفاتح الحجر، تقبيضة الجنود 200. بالنسبة لتقبيضة الذهب والإكسير والنفط، فهاي التقبيطة 3 ملايين، عفوا، ب3 ملايين ب20,000. تقبيضة كلاني، 25. هاي ما طورتها، يعني نزلتها جديدة air sweeper، ما طورتها وعفتها level 1. بعد شنو عندنا بالقرية؟ بالنسبة للجنود، جنودي اللي عندي البربري level 5، ايضا ال archer 5 والعملاق 5، الحرامي 4 ومفجر السور 4، 3 منطاد و5 ملك و5 wizard و2 healer و3 تنين. البيكا level 1 راح تصير level 2، وال minion 0 وال hog عندنا valkyrie والحجر ذني 0، ما عندي ما مطورهن. الرعد اللي هي الصاعقة level 3 والدم 4 والتسريع 2. مثل ما تشوفون البيكا راح تصير level 2 بعد 4 ايام. فهسه نيجي نشوف افضل استراتيجية للهجوم، يعني للهجوم وتجميع الموارد. طبعا هي افضل استراتيجية وارخص واسرع استراتيجية راح تهجم بيها archer بربري. تنزل مثلا من 50 الى 100 بربري وتنزل وياه archer. نشوف هجمات الشباب اذا يسوي لنا فد هجمة. فنشوف اول هجمة اذا هاجم لنا archer بربري. مثل ما تشوفون 200 قادم محصل. يذب اول شي البربري حتى شنو يلهي بيه الدفاعات، وبال archer يشتغل على مود، مثل ما تشوفون على مود، يلم الماء. فاحنا راح نسرع على مود الوقت مثل ما تشوفون. طبعا هو قدر ياخذه كله بالبربري وقدر يجيب نجمة. هجمة حلوة ومواردها حلوة. نشوف الهجمة الثانية، كاتب عليها gold يعني ذهب. نشوف محصل ذهب. ايضا ذاب البربري ورا ذب ال archer حتى يقدر يحصل من ورا الجدار ويقدر يحصل الذهب كله. طبعا هي هاي اسرع يعني استراتيجية هجوم. الجنود ايضا ينزلون بسرعة. نشوف اذا اكو هجمة لوخ. هجمة ايضا موجودة بنفسه اللي هو ناشرها ال leader. محصل ايضا 200 و200، هجمة كلش حلوة. ايضا ذنب البربري وراء ذب ال archer وقدر يحصل الموارد كلها وقدر يحصل نجمة. مثل ما تشوفون موارد حلوة. عندنا هجمة هنا. الهجمة مالتي اللي انا هجمتها هم قدرت احصل 200 و100، لكن هجمة كلش حلوة. اول شي ذبيت البربري واخذت ال archer وراه، وعندي الموارد هو عازما على صفحة، فقدرت احصلهم كلهم واخذت من عنده 3 نجمات. خلينا نشوف. طبعا بعد ما اخذت الموارد ذبيت الملك. الملك اشتغل شغل حلو، قدر ياخذ الدفاعات كلهم. طبعا ما ذبيت التسريع على نقص دمه، احسن شي. okay، وقدرت احصل الموارد كلهم. هنا هجمة لوخ. نشوف اخر هجمتين وراح نهجم هجمة اولى. هجمة ذب ال minion ذب ال archer. طبعا ما اعتقد حاجة لل minion، ال archer هو كافي، يقدر يحصل موارد ايضا موارد. نشوف الهجمة الاخيرة. الهجمة هاجمها حصل بيها 200 200، هاجم بس archer. طبعا هنا ذب التنين على مود الهاون، لان الهاون هو صقار ال archer، يقدر يحسن الموارد. هجمات حلوة عاشت ايدكم شباب. لسه راح نهجم احنا هجمة اونلاين حتى نشوف الموارد الحلوة. طبعا يعني من احسن شيء بهاي الاستدراجية انت تشوف الموارد اللي برا الكولكترات اذا مفاولة ايه، اما اذا الكولكترات الجوا وما قدرت تجيبهن لا تهجم، يعني ما راح تقدر تجيب من عنده. فهسه نشوف لنا هجمة هنا. طبعا هسه صار جفاف لين سمعوا بينا راح نيجي. So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed, I know, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my خلينا نشوف هذا شباب. طبعا انا راح اسوي الهجمة على مود الوقت، لان اذا نظل نبحث للصبح ما راح نلقى. فنشوف هذا طبعا موارده زينة حلوة. خلينا نهجم. اول شي ايش راح نسوي؟ اول شي راح نجيب البربري على مود الهاون يضرب على اليمين على البربري، وراح ننزل ال archer. نجيب ال archer حتى نجمع من ذني اجمع منه. فاجي هنا ايضا اجيب البربري، وراء راح اجيب ال archer. مثل ما تشوفون قدرنا ناخذ كل هاي الموارد، ويعني تشكيلة حتى ما راح تكلفك فلوس، يعني مرات ما تطلع فلوس الموارد ما ادري شنو. هاي التشكيلة حلوة وراح تخليك تجيب موارد، يعني في شيء تقدر تنهي تطويراتك بسرعة. حتى انا ذبيت كل الجنود، قدرت اخذ كل الموارد اللي هو عنده، وراح اخذ منه انا نجمة. قدرنا ناخذ نجمة. اخذت كل الموارد من عنده بعد ما احتاجت. مثل ما تشوفون يعني تشكيلة بسيطة قدرنا ناخذ من عنده موارد حلوة بالنسبة يعني للبحث. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك بالفيديو. وان شاء الله ننزل بعد سلسلة حروب ومحروب، ان شاء الله راح يعجبكم السلسلة مال Clash of Clans. لا تنسى الاشتراك بالفيديو، بالقناة عفوا، ال like على الفيديو. السلام عليكم.